أنا ماهر سلوت نازح من جنوب قطاع غزة. اليوم هو اليوم الأول لشهر رمضان المبارك، عاملين مائدة إفطار جماعية تضم أكثر من 100 عائلة من النازحين من قطاع غزة. جزا الله المحسنين خيرا، وكل عام والوطن العربي والإسلامي بكل خير. طبعا عاملين هذه المائدة لأنه أنتم عارفين إحنا في أيام الحرب والناس معهاش قوت يومها، وكيلو اللحم الآن 120 شيكل. عملنا هذه المبادرة لأنه في كثير ناس إلها أكثر من 4 شهور ما ذقتش طعم اللحمة ولا شافت أي حاجة حلوة في حياتها من اليوم الأول من الحرب. حبينا نجمعهم هيك ونلمهم ونفرحهم ونسعدهم إن شاء الله، والله يتقبل منا ومنهم صالح الأعمال.